السلام عليكم la famille، صباح الخير عليكم من مدينة كاديس. كيف ما كتشوفوا معنا، اليوم غادي يكون واحد النهار مزيان وممتاز، وغادي نساليكم فيه هذه المدينة اللي هي مدينة كاديس، اللي كتعتبر اقدم مدينة في اوروبا. المهم، غادي نتعرفوا عليها وغادي نشوفوا شنو فيها. مدينة قديمة جدا في كاديس. La famille ديالي، من بعد ما فطرنا قلنا غادي نجيو نضربوا واحد الدويره هنا مع الاصدقاء ديالنا. اخوان، مرحبا بكم معنا اليوم. الله يحفظك. انا الاخوان. مرحبا بكم في كاديس، وحنا معنا السعيديه. اليوم. الناس ديال السعيديه. الناس ديال الريف. الناظور، ياك؟ Si. الناظور. معنا خونا. الناس ديال الجميع، اي واحد جا الكاديس مرحبا به. الله يحفظك. انا معكم الناس ديال السعيديه، قليل فيك القدر ديال السعيديه هنايا. مرحبا. في الغربه، واش ما كيطلعوش في الغربه، في الغربه؟ الغربة اخي، الدراري. كيطلعوا عبدو كي جات كاديس. كيطلعوا هما غابرين. كاديس مدينة واعره، والله العظيم مدينة نقيه. تهلينا بخي عبدو. الله يحفظك الخاوه ديالي. حنايا دابا لقيتونا كنضربوا شي paseo هنايا، تسارى ونشوفوا الاجواء. هاد البلاصة هادي سميتها calle Pelota. Calle Pelota. Sí. Entonces tú hablas español, cabrón. Hombre, que llevo Claro que un sí, montón mano. de años aquí. Montón de años. Wow. المهم، معنا الاخ ديالنا سفيان والاخ كريم، غادي نضربوا واحد الدويره هنا. خليكم معنا la famille و peace and love. غادي نساليكم ليلة اليوم. مرحبا. شوف مع الضو دابا هنايا، دابا هذا الاخوان عنده الايفون 18. كلشي على البقرة الحال، صور البقرة الحال. 17. Tiene un canal en el YouTube, por eso está grabando con él. وينو دابا حنايا في بلاصة Plaza Flores، بلاصة سميتها Plaza Flores، معروفة من اقدم الاماكن اللي كاين هنايا في مدينة كاديس. كاديس معروفة بالكرنفال. كرنفال. الكرنفال عاد فات، دابا بدا في فبراير في الكرنفال، فهمتي؟ كرنفال سالا، ودابا في el fin de marzo غتبدا Semana Santa. Semana Santa. يكونوا دوك ال paseo ديالهم. Bueno. غير الا قدرتي تجي غادي يكون جو زوين. ما الاخوان ديالي، كيف ما كتشوفوا معنا، هذه هي مدينة كاديس الجميلة والرائعه، مدينة كاديس ليلا. كما تلاحظون، هذه الساعة الان تشير الى الساعة 9 بعد المغرب. خليكم معنا نزيدو نكتشفوا شوية الاماكن الجميله. هاد البلاصة سميتها Cinématique. المهم la famille، دابا كيف ما كتشوفونا، دابا حنا في مدينة كاديس، ياك؟ وغادي نشوفوا شي قهوة اللي تكون مزيانه، اللي نقدروا نجلسوا فيها شويه. نتوما كتعرفوا من الفطور بنادم كيخرج معنا، ساكن غير في ال camping، كيف ما كتعرفوا تما ما كاينش كاع فين تشرب قهوه. قبل ما يدخل رمضان ما شربت قهوه، كنشرب غير اتاي. اليوم غادي نشربوا قهوة ان شاء الله مع الناس ديالنا اللي كاين هنايا. خليكم معنا وتزيدوا تكتشفوا معنا مدينة كاديس، تزيدوا تشاريوها ان شاء الله وتزيدوا تشوفوا معنا. تحياتي لكم. وباقي كندورو دابا هنا في مدينة كاديس، باقي كنزيدو نساليوكم شوية هنا الاجواء كيفاش عامله. ولهذا تبعوا معنا الفيديو حتى الاخر، باقي فيه بزاف ديال المفاجات وغادي تعرفوا بزاف على مدينة كاديس. عرفتي سميت هاد الكافيتيريا اخي عبدو؟ سميتو؟ سميتها كافي انا، معروفة هنا. كاينين ثلاثه، كاينه وحده هنا في ال centro، هنا في ال centro، وكاينه وحده في l'avenida، معروفة بهاد الديكورات ديالها، معروفة ب les brunchs ديالها في الصباح، الفطورات ديالها و la mayoría هنا في الاخوان ديالنا دابا كيساريونا هنايا شوية كاديس، هو شايفين tiempo هنايا. دابا حنايا في calle Ancha كنتواجدوا حاليا. انت بلا. غنمشيو نيشان، غنخرجوا لسان Jerez de أنطونيو. la Frontera. Vale، غنمشيو لسان انطونيو ونقلبوا هنا، كاين عاوتاني Plaza Mina. Plaza Mina. كاديس معروفة مدينة سياحية، معروفة بالبيران، معروفة بالكرنفال ديالها، de los mejores carnavales que hay en España. معروفة ب Semana Santa وال verano la mejor playa هنا. الناس وبالنسبة للخدمه، خاي سفيان، هنايا شنو هما الدومينات اللي مطلوبين؟ شوف، هنا ما نكذب عليكم حتى شي واحد، هنا ال domaine ديال ال hostelería. شرح لهم شنو هي ال hostelería بالعربية باش يعرف، فندقه. الفندقه. فندقة. هنا ما نكذبش عليكم، هنا ما كايناش شي فابريكا ولا كاين المعمل ولا هاد الدراري اللي كيفهموا في camarero، cocinero، ayudante de cocina، lo que sea، todo lo que tiene relación con hostelería. Además هذوك الناس اللي كيخدموا في لوطيلات ديال mantenimiento، اللي كيقادوا هذوك الدبلومات، الانسان يعيش ولاد اللغه. وهنا كاينه واحد كاينه necesidad، محتاجين هنا بنادم اللي يخدم في hostelería، فهمت؟ كوزينه، كل شيء. مثلاً camarero، كما حلاق، يخدم كل شيء يخدم. Hombre، pero زعما الا حطينا في شنو كيقولوا لها في المرتبة الاولى اللي هي الفندقه. هنا فندقة. مدينة سياحية بجميع بامتياز. المعايير، فهمتي؟ وبنادم كما قلت لك ديك بنادم اللي يدير دابا الاوراق هذه وباغي يدبر على راسو، هذه يهبط اخويا هنا. اضافه لواحد الحاجة اللي كنقولها ديما، بالنسبة للاوراق و los trámites، من المستحسن تمشي لمدينة صغيره. بحال دابا كاديس، بالنسبة لكاديس، الناس اللي كتدفع هنا دغيا كيجاوبوهم في الاوراق. وهنا ما كاينش. ياك؟ دابا انت مثلا ملي دفعتي الاوراق، شحال بقاو باش تجاوبوا؟ شهر و20 يوم جاوبوني. شهر و20 يوم جاوبوا. في شهر و20 يوم كيجاوبوا الناس هنايا في الجواير ديال كاديس. Vale، ومعروفين خايين هذوك المدن الصغار. Vamos à la derecha، vale. La derecha هادي هنايا. Vale. اذا اللي بغيت نقول لك اخي عبدو، بالنسبة مثلا حيت دابا انا كيهضر معايا واحد الصديق amigo ديالي اللي عايش في مدريد، مسكين تدفع داكشي ديال ال arraigo وهذه كيتعطلوا بزاف، الناس راه كتسنى 8 meses. انا واحد الصديق ديالي كان في واش في مدريد ولا برشلونه، كان دار تزوج بواحد الاسبانيا، كيتعطلوا بزاف، هضر عليه العام. فهمتيني؟ اذا كنفضل بنادم مدينة صغيره، فاش تبدا ت renovar ولا دير modificación وتوقف على رجليك، وديك الساعة بغيتي تقدم تمشي لبلاصه اخرى تمشي. غير هنا جوج د الحوايج، كما قلت لك، بالنسبة لل extranjería ما كيتعطلوش بزاف، وانا بغيتي هذيك الدفيعه الاولانية فاش توقف على رجليك، وديك الساعة تمشي فين ما كاين مشكل. واحد اللي كان en toda España كاين ال problema ديال la vivienda. برافو، ديال الكرا اللي كنا غادي نسولوك عليها دابا، واش كاين الكرا موجود هنا ولا لا؟ صعيب اخي، صعيب. صعيب، ياك. No es imposible، pero صعيب. بحال مثلا تجي هنا بهذيك ال temporada escolar، لكن في الصيف الناس كيبغيو ي aprovechيو، الناس اللي عندهم dueños عندهم vivienda هنا كيكريوها vacaciones. دابا انت يكري لك habitación ب 400 ولا 300، ولكن هو راه يكري غير 15 يوم في الصيف، ربح فيها 1500. Entonces ellos prefieren alquilarlo a los turistas mejor. داكشي اللي كاين الاخوان، كيف ما سمعتوا هنايا الكرا شبه مستحيل، ماشي مستحيل بزاف، ولكن غادي تلقى صعوبات شوية هنا في الكرا. كيقولوا اللي كيقلب كيلقى. كيلقى. هنايا تسول تلقى. المهم هادشي اللي كاين الاخوان ديالنا، وغادي نكملوا لكم هذا الفيديو. تحياتي، خليونا واحد like الدراري. اذا الاخوان ديالنا، دابا جبرتونا كنتواجدوا هنايا في القهوة باش غادي نقدروا نشرح لكم شوية المسائل اللي كاينه هنايا في مدينة كاديس، وبالنسبة للكرا وبالنسبة للخدامي كيف ما هضرنا. وغادي نزيدو نوضحوا جوج الامور مع الاخ ديالنا جايب tiempo هنايا في كاديس، هو اللي غادي يقول لكم كيفاش تلقاو الكرا، والكرا شحال واصل، والخدمه، وغادي تعرفوا كل شيء ان شاء الله. الاخ صوفي. صوفي، صوفي. بالنسبة كما قلت لك انا على حسب ال domaine اللي واكل، حيت انا واحد المدينة سياحيه. هنا حنا دابا en face مع ال puerto، كيجيو barcos ديال فنلندا، كيجيو de انجلترا، كيجيو los alemanes. هنا كيقولوا كاين واحد ال palabra específica، كيقولوا guiri. فاش كتسمع palabra guiri، شنو كتعني؟ هي الناس ديال برا، فهمتي؟ الناس ديال برا. اذا هنا a partir de el 15 de junio، فهمتي؟ الا هضرت مرة مرة me sale palabras en español، no pasa nada. من 15 في شهر 6 كيدخلوا السياح. يعني في 15 شهر 6 محال واش تلقى بيت هنايا ب 250 300. علاش؟ غير نساء. Claro، هنا دابا حنا en face مع ال ayuntamiento، ديما كيديروا huelga، كيديروا شنو هي بالعربيه؟ تيديروا وقفات احتجاجيه. علاش؟ الناس هنا jóvenes، عائلات كيبغيو يكريو، كيبغيو بزاف د الحوايج، pero ما كيلقاوش. علاش؟ ال dueños هنا كي aprovechيو هذيك ال temporada، كيسميوها temporada من 15 de junio hasta el 15 de septiembre كي aprovechيو. علاش؟ كيدير لك بحال انا جا عندي واحد صاحبي، جا عندي من السويد، من سويسيا، خدا 7 ايام. ب 700 الاورو. 700 الاورو. 700 الاورو، هذا صاحبي هذا، فهمتيني؟ الناس كي profiter، كيقول انا نكري لك الدار الشهر كامل ب 700 وانا كنصورها غير في سيمانه. اذا شنو كيديروا؟ كيقول لك تيقول لك من شهر 10، من octubre hasta junio، كيكريوها للطلبه. بصح الاخوان، هاد النقطة هذه بغيت نهضر فيها على حساب الكراوات. حتى هذيك الكرفانات اللي كتكراو راه كتكراو في السيمانات وفي الشهور. مثلا كيكون ديك mayo، junio، agosto حتى hasta septiembre، كيتكراو بالسيمانات او بالشهر. يعني الشهر كتلقى شي apartamento بثمن خيالي، تقدر تلقى حتى 1200 ديال الاورو هنا. انا راه كتدخل، كاينين ديك ال páginas بحال Fotocasa، Milanuncios، وشني سميت الاخرى، Procasa، Fotocasa، Milanuncios، Idealista. Idealista راه كتدخل راه كتلقى شي اثمنه خياليه، كتلقى لك في ال paseo marítimo، depende de la zona. على حساب البلاصة يعني. Vale، مثلا تمشي فين دزنا قبيلاتي، كتمشي للجهة ديال ال paseo marítimo فين كاين ال playa، فين كاين ال surf، فين كاين كذا، راه كتلقى apartamento دايرة 2500. يعني 2500 ديال الاورو. الله يرحم بابك. وداك الشيء باش اذا اللي كنقول لك هنا encontrar el alquiler cuesta mucho. Vale، بالنسبة للخدام اللي كيف ما ذكرنا، الفندقه مطلوبه بزاف. الفندقة، si. هي اللي مطلوبه هنا بزاف. هنا بالنسبة للفابريكات وداك الشيء فين كاين؟ قلالين، كاين ك astillero، هذوك اللي كيخدموا في المعدن، كانوا واحد ال porcentaje طالع هنا. شنو هو؟ هو ديال ال hostelería، camareros، ayudante de camareros، cocinero، jefe de cocina، la gente de recepción اللي كيهضروا idiomas وهذه. ولكن اللي زعما اللي كنركز عليها بزاف الكوزينه. الكوزينة موجودة الخدمة هنا، راه تخدم في الكرنفال، تخدم في Semana Santa، à partir ديال من junio كيوجدوا plantilla الصيف. اذا راه الخدمة في الكوزينة بغيت نشرح لك بلا كاينه. الكرا ماشي imposible، تقدر تلقى habitación، غير هو خاصك تقلب، وشحال ديال الناس كاين صعيبه، pero no imposible. انا في واحد l'época راه كريت هنا habitación، وكان هنا في واحد l'época الكرا رخيص. راه كانوا معايا الناس اللي جايبين 25 años، جاو في واحد l'época راه كراو habitación ب 150، pero con el paso de años الكرا طلع بزاف، ولكن ماشي imposible. غير الحاجة اللي زوينة هنا بالنسبة اللي كيهمكم نتوما، زعما الناس اللي كيبغيو يقادوا الوراق ديالهم او المراة اللي كيبغيو يديروا contrato، حيت انا اللي شفت زعما التجربة ديالي، حيت هاد ال domaine خدمت فيه، ماشي ال domaine ديالي انا، ال domaine ديالي انت راك عارفو بلا ما نهضر عليه. غير خصك تقلب على راسك وتجي هنا، وراه كاينين بزاف ديال dueños ديال bares، restaurantes كيشوفوا intéressé وما عندوش الخدامه، يقدر يخشيك معاه ويدير لك ال contrato، ولا شافك كتقاتل معاه وهادي يدير لك contrato indefinido. حيت دابا راه انت الا كتدخل ال redes sociales وهادي كتلقى راه كاين الخصاص في هاد ال domaine، ما كاينش بنادم تما ما بقاش كي aguanter الخدمة ديال الفندقه، فهمتيني؟ داكشي اللي كاين الاخوان، نحاولوا نتعلموا الصنعه، والناس اللي كتطلع هنايا بلاصة صنعه راه كتلقى مشاكل بزاف. تعلم اي صنعه. انا نهضر لك على هذا تعلم. الموضوع هذا. اي صنعه لقيتيها في المغرب هكا، ميكانيك، حلاقه، كوزينه، المهم واه المهم اي حاجه. وتحية ناس الحلاقة كاع اللي كاينه هنايا، وتحية للجزاره، كاينه الحلاقة وكاينه الجزاره. واحد القضيه، شحال من واحد دابا تيقول لك واه صافي تا نمشي للغربه وكذا. جاتني حسانه الدراري بعدا. واعرة واعرة، مبوكس، تهلاو فيك. اليوم حاجة وحده، شحال ما تيقول لك تا تنجي هنا عاد ولكن راه الا جيتي من المغرب وجاي معاك في يديك واحد الحرفه، كما كيقولوا في المغرب اللي مول الصنعة ما كيضيعش. اذا الا جيتي في يديك شي حاجة بحال هنا في ال domaine في اوروبا en général، الحلاق راه واخا ما تكونش خدام في شي peluquería ولا شي حاجه، تقدر غير المعارف وتكون كتهضر غير شي شوية ديال اللغه. انا ما كي compliquer وش la vida، مثلا لا خاصك تهضر معايا perfecto باش نفهمك ولا شي حاجه، راه تعيطي لل client تحس لهم غير في الدار ديالهم، راه تجيب طرف ديال الخبز ديالك. واخا تكون زيزون تحلق البنادم هنا عادي. فهمتيني؟ يعني Claro. تشوف غير client كيفاش غادي يقول لك غادي تخدم له، تشوف الشعر ديالو كيفاش عامل، الحلاقة اللي محلق راه تكون باينة مطراسيه، انت غادي تخدم لها الخدمة اللي محلق بها. اذا اللي كنركز عليه خويا، راه حنا عارفين الظروف، عارفين ال circunstancia كي غادا البلاد كي غادي، جيب في يديك حرفه من الحرافي. انا اللي كنشوف اللي يوكلوك الخبز فين ما مشيتي، الفندقه، hostelería، peluquero، الا كنتي ميكانيك هذيك حاجة اخرى، اي حاجة profesiones اللي فيهم اليدين. راه تكون غير plombier، راه هنا راه نشرح لك واحد الحاجه. انا كان عندي داك ال termocalentador ديال الماء خاسر في واحد. ما عرفتش انا نعدلو غير واحد ال pièce صغيره، راه جا ما كاملاش نص ساعه، 70 يورو. 70 اورو الدراري، راه ما هادشي اللي كاين. كاملاش، ما كتكون واحد كاملاش، غير واحد ال pièce صغيرة 70 يورو، فهمتي؟ قال لك mira، ya está el nuevo، vale، تتخلصها ليه تما. اذا كنقول راه هي ال básico. دابا راه ال redes sociales، تدخل راه دير غير يوتيوب، راه تعلم كلمات básica في ال domaine ديالك هادي وتجيب معاك حرفه، فهمتيني؟ والانسان اخويا، حاجة اللي كان ديما كان ما تجيبش هذيك ال mentalidad ديالي. مادام خويتي بلادك وجيتي هنا تبدل ال mentalidad، وهاد الناس تبع القانون ديالهم. راه شي وحدين دابا كديروا هنا كيديروا المشاكل، لابس تشاندات، كيجيب بحال كيجيب عليه الشبهه، فهمتيني؟ تينا جاي هنا ال style ديالو عادي وصافي. عادي، وتبعد على الدروغات، بعد على المشاكل. هنا في كاديس حاجة اللي معروفة هنا، راه ماشي بحال برشلونه، ماشي بحال المدن الكبار، ماشي راه كاين هنا العرب ماشي ما كتارينش بحال اللي وهنا. واحد ال punto زوين، علاش؟ انا راه كتجي هنا راه extranjería، كما قلت لك، راه في مدن اخرين راه كيتعطلوا عليك 8 شهور. انا عندي صاحبي متزوج باسبانيا، راه داز عليه العام باش تخرج له ال residencia ديالو هذه. انا راه كيجاوبوا، ما كيتعطلوش، فهمتي علاش؟ حيت مدينة صغيره، ال habitante قلالين، ماشي بحال المدينة تمشي لبرشلونة extranjería وحده راه كتجاوب. أو 8 شهور. تيتعطلوا عليك وهذا. اذا الحاجة اللي كنركز عليها، الانسان يتبع طريق الله، otra cosita تكون واحد الحرفة بين يديه ويجي، وهذاك ال pasado ديالو، هذاك ال mentalidad ديال البلاد وداك الشيء يبدلو. انا جاي هنا عندي objetivo que es نخدم على راسي، ندبر على راسي، ونتعلم حرفه ونتعلم اللغه. اللي importante كما كيقولوا تماك، ما كتعرف حتى حراميات ديال واحد الناس هذه حتى تتعاشر معاهم واحد 40 يوم وتعلم اللغة ديالهم، اللغة والحرفه، والما باقي ربي كلشي كيسهل فيه، ياك اخي عبدو؟ شكرا اخي سفيان على هذه النصائح القيمه، كنشكرك بزاف اخاي، وراك مع قناة عبدو طنجه. وش تقول الناس اللي كيتبعونا؟ واخويا اخي عبدو راه عزيز عليا وغالي، وراه جا عندنا اليوم الكاديس، راه بصدفه تلاقينا هنا، هو جا الكاديس ورحبت به، وما ماشي ما داك النوع اللي تصيفط له يقول لك لا ولا شي حاجه. قلت له مرحبا بك اخويا، وجا اليوم، والصراحة الله دوزناها مزيانه. واي حاجة هو راه عنده ال cuenta ديالي، شي واحد واقف على شي حاجة ولا بغى يسول على شي حاجه، هو من بعد يقدر يخلي لكم ال cuenta ديالي. واي حاجه، اي واحد جا من جهة خويا عبدو مرحبا به، ما كاينش حتى مشكل. اخي ابراهيم، الله يحفظك اخي سفيان، تحياتي.